بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا يا أيها المزمل قم نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا إِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا وَأَقْوَمُ قِيلًا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا واذكر اسم ربك رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم.
شكرا للمقرأ على تلاوته الجميلة. السلام عليكم حضورنا الكريم ورحمة الله وبركاته. في ليلة بهيجة بمناسبة مولد سيدنا ومولانا أمير المؤمنين عليه السلام، في موسم أمير النحل، نرحب بكم وفي أمسية الشعر التي تفتتح هذا الموسم. الشعر الذي سيجمع أحبة من خيرة شعراء البحرين، نتمنى أن نستمع لأفضل ما كتبوا. نستقبل شعراءنا الشاعر رضا درويش بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. الشاعر أحمد هلال. اللهم صل وسلم ما وصل على محمد وآل محمد. الشاعر محمد اليوسف. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. الشاعر السيد علوي الغريفي. اللهم صل محمد وآل محمد. والشاعر السيد حسن العالي. اللهم صل وسلم محمد وآل محمد. ليسمح لي الشعراء أن أبدأ هذا الحفل بأبيات لعميد المنبر الحسيني الشيخ الدكتور أحمد الوائلي رحمة الله عليه، مادحا أمير المؤمنين عليه السلام. كلما مر سماك طماحي، تاه في زحمة النجوم جناحي، غمر النور كل معناك حتى ضاع درب الخطى على اللماح. ليس في الكون غير شمس، وفي معناك كون من الشموس الضواحي. فإذا حارت الخطى فعذيري أن درب الشموس كل النواحي. لمعانيك ألف باب، وباب يا ترى أين ينتهي مفتاحي. نبدأ بالشاعر رضا درويش ليتحفنا بأبياته العطرة. نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. نبارك لكم مولد أمير المؤمنين علي عليه السلام. رزقنا الله في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته. قبل لا نبدأ حفلنا وكل شيء بالفرحة يميل، قبل لا يضوي أملنا ونسهر الليل الطويل، التفت لي حبيبي، التفت لي قليل، واعرف ان الما يصلى على النبي اكبر بخيل. دنيا من غير الصلاة على النبي دنيا ظلامه، وثغر من دون الصلاة على النبي باطل كلامه. وتدري شنو يميز الشيعة؟
إذا جت القيامة الصلاة على النبي وآله ترى هي العلامة. يمكن اللي يسأل ويدعي الله ما يقبل سؤاله، ويمكن الكل يتصدق أبد ما ينفع ماله، ويمكن الطايف الكعبة تنرمى بوجه أعماله، وحدة بس قلبه يتيقن ويضمن الجنة مآله. من هذا؟ هل دايم بالمحبة يصلي على الهادي وآله؟ لا فتى إلا علي، لا هوى إلا علي، كل ما أملكه حب علي، منذ يوم النشأ بين الترب والأصلاب قال الحب كن يا قلب فاختار علي، طينتي قد عجنت بالورد مذ آمنت ألا عشق إلا لعلي، أبجديات الهوى تبدأ بالعين، سأمحو الألف الآن على حب علي، لغتي لونتها حرفا فحرفا لم أجد أجمل من ثغر ينادي، ادفنوا أسماء كل الخلق لن يحيا سوى اسمه علي، ينتمي للعز والإكبار من كان انتماه لعلي، إن قلبا واحدا يكفي لكي تخضر منه الأرض كل الأرض، لو يهطل في حب علي تصبح الأشياء أحلى حينما يسكنها حب علي، تصبح الدمعة واللوعة بردا وسلاما كلما صيح علي، يصبح الجرح جمالا طالما كان على حب علي، أيها الحجاج أيها الحجاج هذا قنبر يشهد ألا موت للعشاق في حب علي، من براه الله كي يحمل هذا الحب، هل يشقى ومولاه علي؟ وأنا المجنون كم يطربني اسمي إذا ما نوديت، وأنا المجنون كم يطربني اسمي إذا ما وأنا المجنون كم يطربني اسمي إذا نوديت مجنون علي. والحمد لله رب العالمين، وصل يا رب على محمد وآل محمد. شكرا للشاعر القدير الأستاذ رضا درويش. قبل أن ننتقل للشاعر الآخر، أود أن أسأل شاعرنا الأستاذ رضا درويش عن أفضل قصيدة كتبها في أمير المؤمنين، وكيف كانت كتابة هذه القصيدة. كل شاعر له تجربة، وكل قصيدة لها قصة، فنستمع منه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الإجابة على هذا السؤال
هو كالتالي: ما أجمل الكتابة على علي بن أبي طالب عليه السلام، كثير هو الكلام وإن كثر فهو قليل، ومهما قلنا وسنقول فسنطمح إلى الأجمل دائما. ليس في وسعي أن أقول أن هناك قصيدة هي الجميلة التي أعتبرها، ولكن كل جديد أقوله إن شاء الله سيكون أجمل من السابق. هذا قصة موجودة، قصة مؤثرة مثلا ساعدت في كتابة قصيدة معينة؟ طبعا احنا قصصنا قصص التربية التي نشأنا عليها من قبل الوالدين، هي القصة الأولى والأخيرة التي نكتب فيها على حب علي بن أبي طالب عليه السلام. أفضل أفلح من صلى على محمد وآل محمد. صلى وسلم على محمد وآل محمد. الآن مع الشاعر السيد علوي الغريفي يتحفنا. نطط شوي لأنه متشغل سعد محمد بعذوبة كلام أستاذ رضا، فنخليهم يعيشون شوي في عذوبة الكلام في علي عليه السلام. ننتقل إلى السيد علوي الغريفي. طبعا حبيت أني بعد أقفز على أساس لا يصير نغير شوي الجو، يمكن الأخوان متعودين يمشون في نمط معين، فتغيير الجو يحسن الاستماع. كلمات ذهبية في علي، نحب أن يكون الجو مهيئا أكبر تهيؤ لسماعها. تفضل سيدنا مصبوح بان بالسلامة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. بارك لكم هذه الليالي العطرة ذكرى ولادة الإمام محمد الجواد عليه السلام والإمام علي بن أبي طالب عليه السلام. عادنا الله وإياكم بالخير واليمن والبركات. أمي الحنون بحملي أشهرا تعبت حتى نما حبك الجاري وفي نبت، فصرت أدعو لها: ما شمسنا غربت، لا عذب الله أمي، إنها شربت حب الوصي وغذتنيه في اللبن. كل له موطن والمرتضى وطني، في حبه صرت بين المعدمين غني، أمي به أولعتني طيلة الزمن. وكان لي والد يهوى أبا حسن، فصرت من ذي وذا أهوى أبا حسن. ثانيا: ثالثا: بأعلى أعلى أصواتكم. قد جئت ما شئت
لكن لم تجئ بشرا. قد جئت ما شئت لكن لم تجئ بشرا، فأنت تبر وباقي الخلق محض ثرى. ما أدركتك التي أرجعت مشرقها، فالشمس لا ينبغي أن تدرك القمر. لا لم يسعك المدى في رحم فاطمة حتى استعارك بيت الله فاستعرا. فكنت أول مولود وآخر من في الساعة البكر طاف البيت واعتمرا. عند المخاض ترى هل أطلقتك شذا، أم داخل البيت كانت تطلق السورا. حتى وجدناك قرآنا يفيض شذا قبل الذي كان يتلى عند غار حراء. علي يا غيمة الله التي قفزت على ضمانا وراحت تعصر المطر. إن كان للحب يا مولاي مبتدأ ما كان إلا كفي أعماقنا الخبر. خبزت بالحب والتحنان أرغفة وكنت أشهى طعام في فم الفقراء. وكنت كفا على رأس اليتيم فما من دفء كفيك بالأوجاع قد شعرا. مددت كفيك آلام الورى صغرت وما سوى قلبك الحاني بهم كبرا. لذاك مدت إليك الناس أفئدة وحبك الشهد في شريانها انتشرا. يا زارعا في قفار العمر أودية أمرت بالحب أن يسري بنا فسرا. أمرت بالحب كن ما بين أضلعنا، فكنت وحدك والحب الذي أتمرا. أمرت بالحب كن ما بين أضلعنا، فكنت وحدك والحب الذي أتمرا. قد يفتر الحب إن مر الزمان به، قد يفتر الحب إن مر الزمان به، وحبك الماء يغلي كلما فترى. يا سيد الكون هب للكون أنسنة تمد للناس غصنا أخضرا نضرا. آت إليك هو الإحساس يجذبني، آت إليك هو الإحساس يجذبني، فأنت من أوجد الإحساس وابتكرا. خذ يا علي الهوى للبوح قافيتي، خذ يا علي الهوى للبوح قافيتي، حتى تغنيك وانثر فوقها صورا. كم حاربوك وتاهوا في جهالتهم، فأزهقوا باطلا والحق كم ظهرا. أفي يمينك سيف كنت تحمله، أم كان عزريل هذا يحصد البشر؟ أفي يمينك سيف كنت تحمله، أم كان عزريل هذا يحصد البشر؟ فلم يخوضوك إلا خيبة رجعوا،
ولم تخض أنت إلا عدت منتصرا. ظنوا جفونك في ليل المبيت غفت، وما سواك على الإسلام قد سهرا. هم اقتفوا في طريق الغار خطوك، مذ شاءوا بأن يقتفوا للمصطفى أثرا. لم يحرس الغار بيت العنكبوت، لم يحرس الغار بيت العنكبوت، وما سواك في الغار كان الحارس الحذرا. افتح جناحيك واحملنا إلى وطن أنت الأمير به يا سيد الأمراء. طريقك الحق قل العابرون به، طريقك الحق قل العابرون به، ولم يخب من بدرب الحب قد عبرا. كل له في الهوى يا سيدي قدر، وأحمد الله إذ سواك لي قدرا. يا من إذا مر ذكر منه في خلد تجري الصلاة عليه كلما ذكرا. أحسنت سيدنا، نشكر السيد علوي الغريفي على هذه القصيدة، ونقول خلفه وأحمد الله أن سواك لي قدره. أنت العلي الذي فوق العلا رفع، ببطن مكة وسط البيت إذ وضع، سمتك أمك بنت الليث حيدرة، أكرم بلبوة ليث أنجبت سبعة. وأنت حيدرة الغاب الذي أسد البرج السماوي عنه خاسئا رجع، وأنت باب تعالى شأن حارسه بغير راحة روح القدس ما قرع. وأنت ذاك البطين الممتلي حكما معشارها فلك الأفلاك ما وسع. وأنت ذاك الهزبر الأنزع البطل الذي بمخلبه للشرك قد نزع. وأنت نقطة باء مع توحدها بها جميع الذي في الذكر قد جمع. نرجع لشاعرنا السيد علوي الغريفي ونسأله لماذا كان علي قدره. علي كما ذكرت في أحد الأبيات، آت إليك هو الإحساس يجذبني، فأنت من أوجد الإحساس وابتكره. فعلي هو من أوجد الإحساس في قلب كل عاشق موال له. بارك الله فيك. نستمع للأستاذ محمد اليوسف ونسبقه بالصلاة على محمد وخلي السارح من الهلال يبدأ حركة تغيير جو. خلي يرتاح سارح من الهلال شوي. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الغوي الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. نبدأ بأبيات في حق الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله ما دام في فرة، نرجع لأمير المؤمنين بعد شوي. الأبيات كتبناها في كربلاء في إحدى السفرات،
نسأل الله العزيز القدير أن يوفقنا جميعا للعودة إلى تلك الديار في أقرب فرصة مغفور الذنوب. فنجمع هذه كل هذه الأبعاد الطيبة، النبي الأكرم، ولادة ذكرى ولادة أمير المؤمنين، وفي جوار الإمام الحسين عليه السلام، فنبدأ بهذه الأبيات. وأقول: وقف البيان وجفت الأقلام، فعلى البلاغة في النبي سلام، حقا لمثلك يا محمد تنطفي همم اللسان ويخرس الإلهام، والدهر كم خذلت به أحلامه كي يحتويك وخابت الأحلام، لا حد لا كم ولا كيف على أذيال شأنك يستحال كلام، تحشي الفضاء من الضياء ومن تشعشع كبريائك تستحي الأجرام، من أي زاوية أهم مفصلا وإذا نظرت فكل ما بك هام، أدري وتدري أن مثلك لم تكن تدري بكنه جلاله أرحام، أدري وتدري أن مثلك لم تكن تدري بكنه جلاله الأرحام، من عهد آدم والجمال يشكل الإنسان فيك وربك الرسام، حتى امتلأت من الخصال ومنك لم تدنو بطور رقيك الآثام، فحزمت من عرش الرحيم حقائب العليا وجئت يحفك الإسلام، حتى تمخضت السماء بجنة وولدت كلك رحمة وسلام. طه محمد أحمد المختار مولى العالمين، سلام من شيعة حملوك بين ضلوعهم، والدهر سيف والعباد سهام، وأتوا لواذا قبر صبطك والهدى جمر عتيق سيدي وضرام، واليوم ذكراك العظيمة والمنى كل المنى لو تضحك الأيام، ونراك في جسد المؤمل ثائرا وعلى يمينك يصهل الصمصام، والثار يلهب بالعراق على المدى وعلى ندائك تستجيب الشام، فالأرض غاصت في الظلام ولم يعد للدين وسط دروبها أقدام، أين رمينا الطرف كانت ظلمة، أين مشينا يركض الإجرام، من دونكم لا نستظل برحمة والجور لم يظفر به الإعدام، كل الجهات بنادق أموية وعلى الكراسي جلها صدام، فإلى متى نمسي ونصبح والأسى بدء الحكاية والشهيد ختام، والليل يخنق والنهار يغيب الأحرار والغد أسود وقتام. نشوف من وين نعيد. فالأرض غاصت في الظلام ولم يعد للدين وسط دروبها أقدام، أين رمينا الطرف كانت ظلمة، أين مشينا يركض الإجرام، من دونكم
لا نستظل برحمة والجور لم يظفر به الإجرى والجور لم يظفر به الإعدام كل الجهات بنادق أموية وعلى الكراسي جلها صدام فإلى متى نمسي ونصبح والأسى بدء الحكاية والشهيد ختام والليل يخنق والنهار يغيب الأحرار والغد أسود وقتام من كربلاء إليك نشكو أمرنا وجراحنا يا سيدي أكوام من كربلاء إليك نشكو أمرنا وجراحنا يا سيدي أكوام والصلاة على محمد وآل محمد. شكرا لشاعرنا الأستاذ محمد اليوسف ونعود للنهل من زاد علي من ألقابه عليه السلام يعسوب الدين ويعسوب المؤمنين. قال الشارح المعتزلي: هذه كلمة قالها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بلفظين مختلفين، تارة أنت يعسوب الدين وتارة أنت يعسوب المؤمنين، والكل راجع إلى معنى واحد، كأنه صلى الله عليه وآله وسلم جعله عليه السلام رئيس المؤمنين، والكل راجع كأنه صلى الله عليه وآله جعله عليه السلام رئيس المؤمنين وسيدهم، أو جعل الدين يتبعه ويقف أثره حيث سلك كما يتبع النحل اليعسوب. شاعرنا الأستاذ محمد اليوسف، في أبيات قصيدتك كان الانشداد واضحا جدا، ما هو سر هذا الانشداد بعلي عليه السلام؟ والله أعتقد نحن نحول السؤال للجمهور، فكلهم عشاق لأمير المؤمنين عليه السلام. طبعا باين الليلة كل الشعراء دبلوماسيين، فهنيئا لهم بهذه الدبلوماسية، ونتمنى من تبقى من أحبتنا الشعراء أن يجهز شيئا يعرفنا حقيقة حبه في علي بعيدا عن كل الدبلوماسيات. يستحق الجمهور أن يعرف كيف نبت هذا الحب، حب علي وأهل بيته عليهم السلام. لازال سؤال لي يعني، ليتعلموا كيف أصبحتم بهذه القامة الشامخة يغلفكم هذا الحب العظيم وهذه النعمة الكبيرة. شاعرنا السيد حسن، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، أهنئكم بمولد أمير المؤمنين ويعسوب الدين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. يا حيدر يا شمس وشروق كمال، وانا زهرة عشق قلبي إليك، مال مبيع محبتك بمنصب ومال، وصلي عليك كل صبح ومسية. انا حقك عرش في قلبي ناصب،
لو اتفجر من البغضك يناصب يقتلوني وظل دمي انا صب ونادي بعزه وتحدى الدعيه. بعد ان تعددت الطرق وتاهت بي السبل لم اجد طريقا الا الحب سالكا بي لحيدر عليه السلام. لا ماء في الروح، لا ماء في الروح، إن الماء صار ثرى فسال معناك في الأرواح وانهمرا. لا ماء في الروح، إن الماء صار ثرى فسال معناك في الأرواح وانهمرا. وسار في النفس في أسرار رحلته مرمماً قلبنا الموجوع مذ كسرا. كل الروايات إلا أنت باهتة فكنت طيفاً كلون الحب مبتكرا. وجئت بالحب عل الحب يسعفني إن من الحب ما يستنطق القمر. كل الروايات إلا أنت باهتة فكنت طيفا كلون الحب مبتكرا. وجئت بالحب عل الحب يسعفني إن من الحب ما يستنطق القمر. وجئت أدري ولا أدري أيسعفني، فالشعر طفل وطفل الشعر ليس يرى. آمنت بالشعر وردا فيك ينثرني، آمنت بالشعر وردا فيك ينثرني مثل انثيال شهي يشبه القدر. ليسكب الماء في الأسماء تربته وينبت اليوم في أسمائنا مطرا. أيقنت بالحب بالأسماء أغنية، أيقنت أيقنت حتى قيل قد هجرا. أيقنت بالحب بالأسماء أغنية، أيقنت أيقنت حتى قيل قد هجرا. خرسى قصائدنا لا شيء ينطقها إلاك تنساب في أفواهنا صورا. وشكلنا الماء وجه كله عدم، جئنا لتنحت في أشكالنا أثرا. عميا قلوب على معناك ما اطلعت، فارمي القميص عليها هب لها بصرا. بين المواويل صوت جاء ينبئني، بين المواويل صوت جاء ينبئني أن عليا على فلم يكن بشرا. إن شئت فاكتب ولن تستطيع تدركه إلا بشعر نبي يشبه السورا. بين المواويل صوت جاء ينبئني أن عليا على فلم يكن بشرا. إن شئت فاكتب ولن تستطيع تدركه إلا بشعر نبي يشبه السورا. وليس في الشعر إيقاع يشابهه مذ كان لحنا بصدر العدل مستترا. مذ كان كفا تمد الخبز ذات دجا وتنهر الليل كي لا يحرم الفقراء. وينثر القمح كي ينمو اليقين بنا ولا يظل بوجه العقل أي عرى. والكف مذغاب صار الغاب يحكمنا وأصبح العدل يا الله محتضرا. الليل أكذوبة، الليل أكذوبة فشمس حيدرة صبت على الليل بعض الحب فانصهرا. الليل أكذوبة فشمس حيدرة صبت على الليل بعض الحب فانصهرا.
شكرا لشاعرنا السيد حسن العالي على هذه الكلمات العذبة. يقام موسم أمير النحل برعاية القبس للإلكترونيات والكهرباء، نور النور للمواد الصحية، أبو جابر للعقارات، وكنعان للتجارة العامة. ليسمح لنا السيد حسن الذي بدأ بشعره الشعبي، وهو يمتاز حقيقة في هذا الشعر وسمعنا له كثيرا. السيد حسن، كيف يؤثر الشعر الشعبي في ذائقة السامع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أما بالنسبة للشعر الشعبي فهو يختصر حجابا، قد يتواجد هذا الحجاب في الشعر الفصيح، وهو حجاب الصورة وحجاب التركيب وحجاب التعقيد. أما بالنسبة للشعر الشعبي فإنه من السهل الممتنع، من القلب إلى القلب، هكذا أفسره. شكرا سيدنا. الآن مع شاعرنا القدير الأستاذ أحمد هلال، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، أبارك لكم ذكرى ولادة الإمام الجواد عليه أفضل الصلاة والسلام، وذكرى ميلادي أمير المؤمنين، رزقنا الله وإياكم في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم. أتشرف بإلقاء قصيدة أخي الشاعر السيد أحمد العلوي بالنيابة، وذلك بعد وفاة والدته هذا اليوم، ورحم الله من قرأ لروحها ثواب سورة الفاتحة. مسرى إليك مسرى إليك وعطر الورد يعرجه، يفتش الغيب عن جرح يؤججه، يا رحلة الورد للمعنى ترافقه، نشوى الصعود وقوس الله منهجه، حتى إذا وصل العرش المعلى رأى ثوبا رقيعا وكف الله تنسجه، هنالك اتحدت أشجار جنته وفوح الحب للأملاك أترجه، وكان يملأ أقداحا مفرغة، وكان يطفئ قنديلا ويسرجه، يرق في راحتيه الماء منهمرا، ويمسك النهر مياسا يموجه، وكان مالك باسم المرتضى لهجا يشير للجمر أن هيا فيثلجه، وكان جبريل رحالا إلى جهة كونية حط في عينيك هودجه، من ظلمة الطين من أمشاج رملته حررت آدم حتى كدت تحرجه، أنا وأنت خرجنا عن مجرتنا لأسأل الوقت عن كون ستولجه، أنا وأنت وقفنا كنت تعكس لي
ضوءا شفيفا وظلي كان يزعجه، بحر يشاغب أم بحر يهيج بنا، كلاهما واحد وأنت تمرجه. يا نقشة الورد في حناء والدتي، ويا علي بماء الهيل تمزجه، ويا فتاة تغني للتراب فما غنتك إلا انتشى عطرا بنفسجه، مثل العصافير في أعشاش نخلتها تخبئ الحلم، تخبئ الحلم والتحنان يوهجه. كنا نخبئ حلما بين أعيننا وكان جفنا بأهداب يسيجه، تنوره دمعة المسكين توقده، رغيفه العطف والأيتام تنضجه، حرية الماء ماتت فوق بسمتنا، بئرا معطلة ظمأ تنشجه. يا ساقي الحوض هبنا حزن ساقية تولسلت قلبك الورد يفرجه، من ذا يرنم للعصفور هدهدة بين الرياحين والأنغام تزهجه، من ذا يعلم هذه القفر أخضرها ينمو على يابس الأوراق عوسجه، من ذا يعيد لهذه الأرض دورتها تدور حيث أدار الكف دملجه. لا بد من دهشة تمتص ذاكرة الإنسان حين نسى ما كان زبرجه، دخان وجهك زيف أنت آكله، فاخلع قناع كاذيب تهرجه. يا أيها النطفة العرجاء من وهن هذه المقادير للأيام تحوجه، عفريتة تلكم الأهواء ذات أنن ببندقية شيطان تدججه. أبا التراب تصحرنا فكن شفقا يطل من شرفة الأمطار أبلجه، لم يخلق الغيم إلا كي يكون أبا للزهر حيث رذاذ الغيث يخرجه. تخضبت روحك الأسمى بمعرفة والناس بالجهل ما زالت تضرجه، تزغرد النغمة الملأى بحسرتها لحنا شفيفا ولكننا نحشرجه. لكم صرخنا بإذن الناي صرختنا ففز لحن نشازي نروجه، زبيل قمح حصير شمعة دمعة ليل حزين وبعض الماء يبهجه. ما زال رأسك يوحى في السماء لنا في حضرة الرب والأنوار تلهجه. يا سيد السيف رأس من حنى أبدا لولا محمد في خم يتوجه. محمد وآل محمد، اللهم صل وسلم محمد وآل محمد. شكرا لشاعرنا الأستاذ أحمد هلال، ولن أسأله لكني سأتركه يتحدث بضع كلمات تتوج قصيدته في علي. طبعا قصيدة السيد أحمد العلوي ليست قصيدة. ما تحتار يعني في المعلومات. نعم، لا إحراج في علي، نكتفي بتيهه في علي، فهذا هو الحب الأكبر. التيه هو العجز عن وصف علي، وهو سر من الأسرار. أشكركم جميعا، وسنأخذ قصائد قصيرة
من الشعراء على التوالي، فنبدأ بالأستاذ رضا درويش. طويلة قصيرة؟ النبي وحيدر واحد، النبي وحيدر واحد، اثنين ما أقدر أقول، هذا أصل الدين كله وذاك مفتاح الأصول، هذا أصل الدين كله وذاك مفتاح الأصول، أخذها مني بكل صراحة وما أبالغ يا عذول، إحنا من نذكر علي لازم نصلي على الرسول. علي أول، علي أول، علي أول، علي أول، علي ثابت على الصراط، علي ما لحظة بدل، علي أكمل، علي أعدل، علي أجمل، علي أفضل، علي من دون الصلاة على النبي ما يوم تقبل. ما أدري يا أستاذ، أنا عندي قصيدة يعني أختم بها لو أواصل. أسرتني بكلمة سأعيد ترتيبي وأبدأ ممطرا، سأعيد ترتيبي وأبدأ ممطرا، وألون المعنى حنينا أخضرا، أحلى القصائد من يمر بعطرها وجع فيصبح دمعها متعطرا، وأرى الكلام بلا دموع كاذبا، وأصدق الدمع الجميل إذا جرى، إن كان ملح العمر أن تحيا ابتساما دائما، فالحزن أضحى سكرا، والحب أجمل ما يكون مضحيا، لا باخلا روحا ولا مستخسرا، كم ميثم للآن يسقي نخله طربا وينتظر الفداء مشمرا، وهوى علي غيمة في صدره هطلت فأتمر بالجنون وأزهرا، نادى على العشاق وهو معلق ونداؤه قد جاء صوتا مقمرا، نادى على العشاق وهو معلق ونداؤه قد جاء صوتا مقمرا، مهما قطعتم يا أمية ألسنا سنظل نهتف حيدرا يا حيدرا. ويعود ويعود ميثم من جديد معاندا في الحب مصلوبا ولن يتغير، ويعود ميثم من جديد معاندا في الحب مصلوبا ولن يتغير، ها نحن شعب ميثمي لم يزل حب الوصي على دماه مجذرا، شعب على جذع الولاء مصلب يأتي الممات مهللا ومكبرا، شعب إذا الأفراح فيه تفصمت سيظل حزنا غير منفصم العرى، منعوه كأس الأمنيات فعاد من يوم الغدير مبايعا ومكوثرا، من حيدر الكرار شد
مد حزامه للنصر فالنصر المبين تحيدرا. فإذا تحدثت الجراح ببأسه صدق فما كانت حديثا يفترى. ويظل حب علي في قاموسه مثل النخيل معانقا أعلى الذرى يا جذع نخلة ميثم التمار يا قدرا على شعب الولاء تقدرا. إنا كميثم صرخة أبدية حفرت على الأيام حلما أحمر مهما قطعتم يا أمية ألسنا سنظل نهتف حيدرا. الله فيك. شكرا شكرا. جميل جميل جدا أستاذ محمد. هو الهوى أينما رحلته ارتحلا. هو الهوى أينما رحلته ارتحلا وكيفما شاء قلب العاشق امتثلا. موجه نحو وصل أنت تطلبه فخر له من صنوف الحب ما كملا. وليس من أحد إلا يرى أحدا خلا له من جميع العالمين خلا. يهفو له كلما هبت نسائمه على الفؤاد وما في لحظة رحلا. كل الجمال رديء عند طلته كل الحضور غياب حيثما وصلا. كل الزمان ثوان في تأمله كل الأماكن كانت دونه مللا. إذا تذكره ذاب المنى ولهن وإن توله أدنى حاله اشتعلا. وحن ما حن في معشوقه أملا إلى الوصال وأنا يسعف الأملا. وهكذا كان والأطياف تشبعه لطما وتلقيه في شطآنها وجلا. وما يزال وشك منه يقلقه تفكرا وسؤالا هل تراه قلا. طبيعة الدهر والإنسان مذ خلق الله الفؤاد وألقى الحب والخجلا. هذا يحب فلانا من بشاشته وذاك يألف من في شكله جملا. وآخر للتي كانت له سكنا أمسى يطرز فيها الشعر والغزلا. وكل يوم وحين والفؤاد له تصور للهوى ما بينه انتقلا. من هذه ولهذا للتي وغدا إلى الذي والليالي تنجب البدلا. وهكذا قافلات العشق في سفر لا يعرف العشق في أسفاره كللا. وإنني مثل كل الناس في سكك العشاق أعدو وقلبي بالغرام غلا. لكن عشقي فريد في معالمه عال على كل عال في العلو علا. ما مثله كان أو يوم يكون وما قد كان إلا لأمثال الهوى مثلا. من خارج الدهر لا أبعاد تحصره ولم يحد مداه العاشقون ولا يساقط الخلد في ممشاه مكرمة من الجلالة تطفي تحتها الأجلا. ويرسل الغيب تحت العرش أجنحة بيضاء تصفق في تحليقها الأزلا. وعنده أعين الأصلاب طامحة لنفحة منه فيها تقتفي سبلا. فعاجل اللطف من أعلى السماء
رحمي وفاض عن آخر الجينات وانسدلا، وها أنا منذ ذاك العهد منغمس عبر الدهور بفيض شرف الرسل حتى نزلت لهذه الأرض يدفعني نحو الحياة وداد نحوه وولا. ولدت منه إليه فيه وانفلت العشق القديم سريعا واستوى رجلا. عشق من الله بسم الله منطلق نحو السماء وبها قد كان متصلا. هذه الحياة على لطف معتقة هذا الغرام وإلا يا قلوب فلا. والحمد لله لما فيه أكرمني وذلك الحب ما بين الضلوع جلا. وكل حب إذا ما كان منسكبا من نور حيدر كان الحب مرتجلا. لا بارك الله في وكل حب إذا ما كان منسكبا من نور حيدر كان الحب مرتجلا. لا بارك الله في قلب لغير هوى الكرار في لحظة من حبه انفعلا. لا خير في أي ود في الزمان نما وعن أبي الحسنين ارتد وانفصلا. وأخرس الله ثغرا من ندائك يا علي في شدة أو راحة بخلا. وعبأ الله صدرا باللظى وحشى أحشاءه غصصا لو من ولاك خلا. لا ينظر الله في يوم النشور إلى من طرفة صد عن حب الوصي وسلا. لذاك فلتشهدي يا أرض واعترفي أيا سماء إلى الرحمن إن سألا. إني أحب أمير المؤمنين ولا أرجو إلى الحب هذا آخرا بدلا. وبيعتي من هنا نحو الغدير له كبيعة الصحب لما بايعوه على أن النبي لهم أولى لأنفسهم والمرتضى ذات هذا الفضل قد حصلا. ولي كل مقر بالرسول على أعناقهم حاكما رب السما جعلا. وكل من خالف النص الصريح له لو جاء ما جاء في إثباته بطلا. يا حيدر الحب يا قيثار أغنية الإيمان حياك يوم العيد مبتهلا. وكيف ليس بعيد والسماء عصرت سحائب الخير والرضا هطلا. وتمت النعمة الكبرى وكنت لها أنت الأمين وكنت الأمن والأملا. الآن أصبح شكل الحب مكتملا بخ فلولاك يا مولاي ما اكتملا. الآن حان غرام لا شبيه له وأصبح المر في ثغر الهوى عسلا. وصار للعشق والعشاق مرتبة أمامها كل عشق آخر خجلا. وبعد عمر نبوات مخمرة بالشوق نحوك حان الوصل وانفتلا. يا قاتل الكفر بالصمصام كم بطل مثلي عليك بسيف الحب قد قتلا. وحسبك الله يحاسبك محسن دقيقة رحم الله والديك. كانت مقدمة ديك الحين أبيات. يلا مع بتخلص صحيح بتخلص. يا قاتل الكفر بالصمصام كم بطل مثلي عليك بسيف الحب قد قتلا. وحسب كل شهيد في هواك هوى أن لم ير الكون يوما مثله بطلا. أيا علي ولي الله
ما ومضت ذكراك في خاطري إلا امتلأت علا وما امتلأت علا إلا بذكرك يا من ذكره فوق ثغري يسكر البللا وكل ذكر بلا معناك هرطقة من غافل بين قوم كلهم جهلا لذا حملتك روحا لا تفارقني لله تصنعني عزا هدى مثلا حتى الممات سيبقى العهد مرتكزا في داخلي يتحدى باسمك الأجلا وساعة النزع وعدا منك تدركني حتى أراك وأصحاب العبا قبلا خفت موازين كل العاشقين ومن يهواك في حشره ميزانه ثقلا. شكرا للشاعر الأستاذ محمد اليوسف. نلقى الآن مع الشاعر الأستاذ أحمد هلال. ما راح أطول عليكم، أبيات شعبية بسيطة ونختم شاء الله. على أظفافك نزعت الروح خلسة وعاينتك بعدها بقلبي مرسى، مو شاعر اجيتك لا قربتك طين باع الدنيا كلها وعاد نفسه، علي جيتك كيان مبعثر بلا كون، علي جيتك يتيم وانت انسى، علي بيك الولاية تصدرت من فوق وقعها الاله بعالي قدسه، ومن مثلك بعد ومن مثلك بعد في الدنيا دلنا عليه شهدت جملة الأملاك عرسه، ومن مثلك ومن مثلك صلاة الله إله تشتاق يا هل بس العلي رد ليه شمسه، ومن بات بفراش المرسل بلا خوف وبكل قوة قام وفد نفسه، ومن مثلك نذكر بكل فريضة شهود ولي الله الأمير وحاشا ننسى، ومن مثلك صعد ظهر النبي المختار يحطم جملة الأصنام فأسى، لا لا ماكو أحد منك حصد معشار لأن أنت الكفؤ والباقي يخسى. صلوات اللهم صلي وسلم وآل محمد. شكرا للشاعر الأستاذ أحمد هلال، ونبقى مع شاعرنا السيد علي الغريفي. يا علي حين لا أهواك من في العمر أهوى، حين لا أهواك من في العمر أهوى، أسقط قلبي على حبك سهوى، كل أعضائي في معناك هامت فاستعرني للهوى عضوا فعضوا، أيها المسكون في أضلاع صدري قم أزح من فوق صدري كل بلوى، حبك البحر حبك البحر الذي كم فيه قالوا سنخوض البحر مهما كان رغوا، كلما فتشت عن مرسى حنين لم أجد إلاك للأشواق كفوا، أخبروني أن وجه البدر يوما خجلا من ضوئك الحاني تلوى، أخبروني ذات شوق عن ورود لم تجد إلاك بعد القطف مأوى، عن حكايا الحب قالوا لست أدري أنها في الأصل كانت فيك تروى، قيل سواني إلهي فيك عشقا قلت سبحان الذي للحب سوى، قيل سواني إلهي فيك عشقا قلت سبحان الذي للحب سوى،
ظلام الدنيا هالليل انقشعب، ظلام الدنيا هالليل انقشعبك، وكل الكون يا بلحسن شعبك في ميلادك. تعالوا شوف شعبك من المرخ احتفل للمالكية. الإمام علي له عشان المرخ يعني. لاقي غيرها ما كانت المرخة اليوم غير قالها في سماهيج غير كانت. ظلام الدنيا هالليل انقشعبك وكل الكون يا بلحسن شعبك في ميلادك. تعالوا شوف شعبك من الدير احتفل للمالكية. غيرنا هذه الأصلية لأني أحب الوصي من صغري ونحبي، أحب الوصي من صغري ونحبي، ودليل العشق بسماتي ونحبي أحبه، ولو على موتي ونحبي، وهذه رضعة أم الفاطمية. نثرنا البهجة وسط الروح وجدنا، وغير الحقد منهم ما وجدنا. عجيبة شلون ما نفرح وجدنا، علي الوالن ولد هاي المسيا، على الميزان قلبي ومدري شوزا. تقولوا زن اشعارك يا اخي شوزن، هو الكرار هو مطاط شوزن، ومن شوزن يا محلى الشضيه. صلوات حدايق حب ذبلت وانت عشبك، حدايق حب ذبلت وانت عشبك، اخضر وانا طير وانت عشبك، اموت بغير عشك وانت عشبك، ونظرة منك ترد روحي لي. مو في الكعبة مولد حيدر الكرار، مو في الكعبة مولد حيدر الكرار، اظن يوم ولد مو في الكعبة مولد حيدر الكرار، أظن يوم ولد هالكعبة من ولده. إذن مولد علي مولد لهذا الدين، وانجز الله لينا بحيدر وعده. مو في الكعبة مولد حيدر الكرار، أظن يوم ولد هالكعبة من ولده. إذن مولد علي مولد لهذا الدين، وانجز الله لينا بحيدر وعده. علي هيبة ملك هزت مدار الكون، كأن كل خطوة تسمع بالسماء رعدة. علي بسمة فقير تشافي جرح الليل، من يمسح تطيح بجروحنا بوده. علي هيبة ملك هزت مدار الكون، كأن كل خطوة تسمع بالسماء رعدة. علي بسمة فقير تشافي جرح الليل، من يمسح تطيب جروحنا بوده. وحقق أمنيات الشردة من الغيم، وصب فينا العشق وردة بعد وردة. دين الله إذا يوقف يريد عماد، يشد ظهر النبي المختار ويسنده. قالوا قارنوا حيدر مع الأصحاب، قالوا قارنوا حيدر مع الأصحاب، خير إن شاء الله من منهم تحدى. علي وقت اللي سيف عداك مو ملموس، ذو الفقار اصلا ما بقى بغمده. قالوا قارنوا حيدر مع الاصحاب، خير ان شاء الله من منهم تحدى. علي وقت اللي سيف عداك مو ملموس، ذو الفقار اصلا ما بقى بغمده. قالوا انت اول من دخل الاسلام، شلون وانت دين بذات منفرده.
نحت قصة وفاء فهامة التاريخ وما بات بفراشه بات في جبده علي سجدة بداية ومنتهى للكون لذا اختار السجود وصل حق مجده مو خاتم عقيق يفر في صبعه لا لا مو خاتم عقيق يفر في صبعه لا علي فر المدار وبصبعه يده أنا عشقي وجنوني في حيدر موروث من سنة نبي الله ومن عنده رسول الله شكثر مغرم يا حيدر بيك يسد انفاسه هو بابك ولا يسده رسول الله شكثر مغرم يا حيدر بيك يسد انفاسه هو بابك ولا يسده وافلح من يصلي على محمد وآل محمد نشكر شعراءنا الأحبة والآن مع مسك الختام وفقرة تكريم المشاركين من الشعراء يتقدم السيد نزار السيد كاظم رئيس المأتم لتكريمهم بالصلاة على محمد وآل محمد ونائب الرئيس السيد طه السيد عيسى يتقدم الشاعر السيد حسن العالي اللهم صل وسلم الشاعر الأستاذ رضا درويش الشاعر السيد علوي الغريفي الشاعر الأستاذ محمد اليوسف والشاعر الأستاذ أحمد هلال كما نتشرف في هذه اللحظة بتكريم عرفنا المتألق الأستاذ علي حبيب محفوفا بالصلاة على محمد وآل محمد ونرجو من شعرائنا الكرام التقدم للمنصة مرة أخرى شهاداتهم التذكارية لالتقاط صورة جماعية في هذه الأمسية الشعرية الجميلة التي أتحفونا بشعرهم الولائي الجميل